النباء كل إلى ضرار عذرة أحبال به نور بالأجيال وإسم العذرة هو عظيم مرية شرين يوكيم نور الله مركبا وبين بسبات عظيم مريا شيرين يواكيم خلص شعبك أنت الحكيم من بيقده خلصت آدم من نار يا إلهي لك كل التعظيم مريا تريني وكيم أنت العلي ساكن فيك حقا بثبوت وترى ونقاك وعصاك من Cheerio
معترد عمالوئيل ظهر محي عظيم مرهوب مريا سيرني وكي وكي أظل يوم النور والنور أمير للنور يسمى الأزيح طوبى لابنك أبيك طوبى لأمك طوبى لزان جنسك يا ممره يا ميم مريا شيرين يوكيم طوبك أنت فخر النسوان طوبك أنت عذرا من الرحمن طوبك فضلك عند يهمين مريا شيرين يوكيم كل طوبك ومنك الرجل ونحن المؤمنين تمثلك نرجل ونقول هو الملك القدوس وهو أصل السبب باسم الله أبدي وشرح فيه جهدي عسى أبلغ قصدي لمن هو محتاج دواني ذكري وعقلي ما تكري قوايا تذكري يا كل يا سبب تجسد من مريم وتمجد ونحن له نسجد يا أهل الرتب خبر موسى وقال إنه ذو الجلال وهو تعال في عرشه محتاجا Amen.
سألنا أمي النور تكفينا كل شرور وإبليس المغرور في النار يلتهب وبقيت بها مهين قلبي في تعب ظهور النور حبيب كل كل عيوب وأنفقت من في الجيوب وروشي بلا سبب فعملت كل الشرور أكملت الأمور طاوعت والرب المهود صار لك محتسب مدحي في الغرام في ست الأنام وأنا باهتمام وقلبي Thank you.
أصلح أحوالي ومديح مريم غالي وقد صير لي سبب لأني صرت لها عبدا لخدمتها توهبني شفاعتها كمن فيها احتسب. يا ربي يا قدوس احفظني بكريستوس فخمسه وقيسوس باسم الرب يسوع واطلب من فضله بخشوع أن يجعل عقلي مرفوع كي أمدح في بنات صهيون بدي كلامي ونظامي أهدي للبكر سلامي لأن جميع الأسقام والأوجع بها يا براءون تاقت نفسي إليها مطروحا بين يديها لأني توكلت عليها لكي أخذ على الأرض جينا يا أم النور نجينا من كل شرور يا من أذن المنظور مدبر كل الأجرين حارت كل أفكارك ليل إذ لم أجد فيك سبيل عذرا ليس لها بعيد قد حملت سرا ما خصوص خالق ما يرى وما لا يرى تفسعة بطن خالق ما يرى وما لا يرى تفسعته بطن العذرة يدو القلب والقدرة ولماذا تهتم من تدعى الرحمة هذه المملوءة نعمة هذه وردت الكلمة وكثير عنها تنبئون دعني أنا أمزح وأقول طوبك يا بك الرسول يا من آمن ما محلول مخلص كل البشر لحق البارق لي جاء مبشرا ومصير وبحاله رب محيط وعلم بأن بقمد قد كان سيكون زيا مريم بحلوله واكمل ما قد شهدوا له إن ما جسأت وسجدوا له قدموا هدايا بإيمان سيد ما حول الآلام ما تعظم في القبر وما ومرهب الشيوخ والآلام وظهر أيضا للحوارين شط فيك سفينة نوح داويت جاح المشروع وقرآن المشروع بكرامة صرت يا مريم مصباح ومنك ونورت العالم ونورت كل العالم يا من عنبرها قد فاح واشتموه الصديقون
ظل الخعر في الناطق والراعي طلب الهابق حين يا حين وفى الوعد الصادق ومنك ربوة ومنك يا سيكون طوبك يا مبتلى يا كنز النعمى يا من صرت كنارى يا القاضي في حق الدين ظل في الكروبيم يا مريم يا ابنة يقيم حقا سيدنا تفسيره الله معنا حتى أتى وخلصنا وصيرنا له شعبان وبنون غير المرئي كيف رأوه غير المحوي كيف حووه من لا يدرك كيف نظروه أعيننا إلا حمي فتحت يا صباب الفردوس وابتهت بكل النفوس واحيانا باسم القدوس وقنا جسده أرهون فكرت أم المراكي يا بدعي الطباكي يا مريم في مجد بهاكي احضر فيك قلت كل الألسن فيك وأنا الخاطي مستردك لأني توكلت ولأني لم أقدر أحويك أبا بشرك قد عجزوا فيه قد عجزوا لم أزل أعلم وعلى أطلب منك تهديني إلى سبل ابنك ما أعطيك السلام من أجلك صرت يا مريم صهيون من هو الولبيب يصعدني لكي أطيب ما بحيا لبنى ويطيب خير من الأرمان مرحبون أضل الرب في النهر جلال ونزوح حقا وحلال أنجز وعد ولم يخلف إنا نتصور تم المكتوب وانتهى وذا تم المكتوب وامتسد السر المكتوب وامتسدت كل القلوب وتطهرت من كل عيوب من بالداول ومشيت كالجسدانين وانا الخاطي مسترجيك تفريد تفريد أبو السعد من أبو تيد عبد جميع الظالمون لا تطردنا شاكا يا كريم ولا ظلمنا رحمتك يا عليم لنحظه رب النعيم ونفذك مفاز الصالحين يا يسام خلصنا احفظ أنفسنا أبدأ باسم الله المتعال وامدح مريم ابنة داود حملت في أحشاها ذو الجلال شرسي اسمني أبدأ باسم الله المتعال وامدح مريم ابنة داود حملت في أحشاها ذو الجلال شرسي اسمه موت بالبشرى أتى جبرائيل من عند الرب الصباح
الأبود وطاك السلام وقال جسرس يسلين هموت تمت عليك كل اللوات وكل المض وأول الشهود بحمد طهارتك يا مريم حقا بثبوت والابن أخذ جسدا منك جشرس اسمه نموت خلصتي آدم وبني وعتقته من بعد الموت وإلى الفردوس قد رديته صباك يا جسرس اسم نموت دعاكي كل الصديقين كرسي عين حقا مثبوت جلب صوت الرب المكنون جسرس اسم نموت راح ارحم ايها السيئه محفوظا أبكار انتي قد حملت الرب المعبود هي عذرا بكرا وعروس دشرتي اسم نهموت سلم راعاه لأبي يعقوب وحول طقوس برعود وسدود في فقال سيأتي الرب المرهوب جشر سيس من هموت حملت الخالق على دعيك الابن الواحد من الثالوث ورضعتنا من تحييك جشر سيس الشموس وعدا وعدي عن كل طقوس ونورك أعلى من نور الصباح دشرسيت من هموت صلى الرب من سماء فلم يجد من يشبهك موجود اختارك له مسكن يا بكر فتاه جسرس اسمه نهموت ظهر لك الكلم ازليا له متحدا باللاتوت وانبي عذرا بكر نقيا جسرس اسمه نهموت على Yeah.
سعد وتليد مولود وهو ابن الله ذو الجلال جسير سيد بهنه فرحت قل لك كل السمائين وكل الناس بميت بميت يا أم المعبود بميلادك الإله كطفل جنين جسير سيد من المود حبا متحقا سردي مزينا بذهب وجوهر ويقول وعن الحب حبا عظمت جسير سيد من المود كملت عليك كل الأحوال وصرت محلا للابود الابن مثل الرب المتاج جسير سيد من المود لولا وجودك يا عذراء وبتون مكان ينفتح باب الملكوت حملت الرب الغير منظور جشيره في اسمه نهموت من يشفك يشفيك يا بكر نقيه من يشبهك يا بكر نقية الابن أخذ منك طبع الناسوت متحدا باللاهوت يا جسير في اسم نهموت والرب بتدبير برجوع آدم ذاك والمطرود لأنه يعلم بما في الخفاف إذ مرأت إن جبك جسير سيس من هموت لا تنسى شعبك يا قدوس يا من أبطلت عنا حيال المنجوس افتح لنا باب الفردوس جسير سيس من هموت يا رب احفظ أمرنا يكون الأرثوذكسية وشعبها وخدمها يا رب الصباوت برفع القرابين المرضية جشير في اسم نهموت والعبد القاري للأقوال مدح مريم أم المعبود شفاعة في كل الأجيال جسير سيس من هموت واختم أحوالنا اتبناها في مريح أم الواحد من زالوت تقضي ما مرضى الأبيها جسير سيس من هموت
خلصنا الملك المعبود وامدح مريم طيب رسالوس والد الفارس اسمه نهمون بوجودك قد صرنا أحرار وأحيانا من بعد الموت واعتقنا من بعد الإيسار جسرتي اسمه نهمون تعالوا اليوم لأجمعكم مقفولا ما انسى محرس مردود ودخل فيه الرب الارباب جسرس اسمه موت خرج وبقي على حال مقفول على حاله كما كان موجود هو أنت يا بكرى وبتول جسرتي اسمه نهمود الأرض إلى السماء منصوب هو أنت يا بكر فتاة جسر في اسم نهموت شهد موسى نشيده بأعلى صوت أختي أنت فخر النسوان جسرتي اسمهم طوباك يا ابنتي وقيم لأنه أتى منك المعبود وانقذنا من نار الجحيم جسرتي كل الأحزان جسرتي اسمه نهمود
بحملك في الرب يسوع جشر في اسمه نهموت فاختيروا تب السمائيين يا مملوء نعمة بثبوت وكل طقو في النورانيين جشر في اسمه نهموت قد ملت كل التعظيم وقر ذكرك دائما موجود يعطيك السلام كل الأقاليم جشر في اسمه نهموت قلت لنظرت للمتعان مخلصنا الرب المعبود يعطيك الطوبة كل في العالم كان الفرد سياد مردود ولا يرجع إليه آدم جشر في اسمه نهموت من قبلك قد صار فرحان ورجع بعد إن كان مطرود وعتقنا من فخ الشيطان جشر في اسمه نهموت نحن الكل بسبب اخترنا مفوق من سلطان الموت نجودك فرزنا فرحا جشر في اسمه نهموت هو ذا نحن المجتمعين نحر امام وجهك بسجود ونعطيك السلام على القائلين جشر في اسمه نهموت وانا المتقدم بجساره في مدحك يا ابن الداود عبدك حاقر في النصارى جشر في اسمه نهموت لا تنسينا يا ستي نرجو قصدك ولأنك قصرا يا ياقوت يا هيكل لإله قد صرت تشير في اسمه نهموت يا رب آدم علينا حياة الآب المحبوب بريوت الصوت مقصود علينا تشير في اسمه نهموت وشرك ثبتهم بكل الثبوت واحفظ شعب النفس في نوت شر في اسم نموت ومن موجود في ذي الحضرة يصرخ بقلبه نحو الرب القدوس معترفا برب القدرة جشر في اسمه نهموت يصرخ طالب منك رحمة لعينه في ساعات الموت وتجيره في يوم الزحمة جشر في اسمه نهموت يا مريم طالب شفاعتي قدام الرب المعبود لكي يرحمني بصلاتك يشر في اسم نهموت طالب منك يا زد بالإحسان يا نفل الأب البر داود منها وانتها
Mariya Tibar Senus, Ramadhin Jilla.
Thank you.
Yeah.
كوكبه